بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائنا الطلاب كل سنة وانتم طيب، يعني خلاص الامتحان على مشارف الأبواب ولازم نستعد كويس ونجتهد كويس. أبنائي الطلاب، مع النموذج الثاني، النموذج الاسترشاد الثاني للغة الفرنسية، معكم عبد الرحمن خليل، موجه عام للغة الفرنسية بالمنوفية وموجه معتمد من الأكاديمية المهنية للمعلمين لتدريب معلمي اللغة الفرنسية. ده نموذج الامتحان الثاني، وزي ما قلنا في المرة اللي فاتت نموذج الامتحان بيبقى عبارة عن 2 وثيقة. الوثيقة الأولانية بتبقى اختيار من متعدد، والوثيقة الثانية بتبقى صح وغلط. Lisez ces documents puis choisissez la bonne réponse. Répondez à 6 questions seulement. نجاوب على 6 أسئلة فقط. رافائيل نادال. رافائيل نادال إني لو 3 جوان 1986 آ مناكور. يبقى في عندي الشخصية اللي قدامنا هنا، رافائيل نادال. اتولد امتى؟ ادي رافائيل نادال اتولد في 3 يونيو 1986. مكان الميلاد آ ماناكور في أسبانيا. إلي جران طويل، المزير بيبلغ طوله 1.85 متر. إل نيبا جرو ليس ضخما، إلي مانس هو رشيق. إل بيز 85 كيلو. Il a les cheveux et l'oiseau. Il a les cheveux bruns et les yeux marrons. Il est sociable et courageux. Il fait des tennis depuis l'âge de 4 ans. بيومار رياضة التنس منذ وعمره 4 سنين. Il adore le tennis. بيعشق التنس. Il aime aussi le football et le basketball. Tous les matins, il aime faire de la course à pied. كل صباح بيمارس رياضة الجري. Et dès la natation والسباحة. Il n'aime pas l'équitation. مش بيحب الفروسية. يبقى الرياضة اللي مش بيحبها l'équitation. En été, quand il n'a pas de compétition. في الصيف لما ما بيبقاش عنده بطولات او منافسات. il fait souvent de l'escalade. بيمارس الاسكالات تسلق. avec ses amis. il n'aime pas beaucoup manger. son plat préféré طبق المفضل est le poisson السمك. il aime la les couleurs orange et rouge. بيحب من الالوان، بيحب ايه؟ الاورانج والروج. رافائيل نادال اي ديفيني لو غران شامبيون اولمبيك دي تنس. اصبح ايه؟ لو غران شامبيون اولمبيك دي تنس. امتى؟ 2008. قبل ما نبتدي في الحل عايز اذكر ان مذاكرتنا لهذه او لو اقول لك اوصف صديق مثلا، ما هي جمل الوصف موجوده هنا، يبقى القطعه دي خدها بشكل اخر كبرودكسيون اكريت، تتعلم منها كتابه بعض الجمل عشان توصف بها صديق. قلنا ان دي الشخصيه بتاعتنا هنا، رافائيل نادال. رافائيل نادال اتولد 3 يونيو 86 في ماناكور في اسبانيا، وان هو من الالعاب اللي بيحبها كذا. الرياضه اللي مش بيحبها هي ليكيتاسيون. بالنسبه للالوان إليم لي كولور، بيحب الاورانج والروج. اصبح بطل اولمبي في التنس 2008. ادي الجمله. رافائيل نادال ايه جنسيته؟ ايه اسبانيول. رافائيل نادال إيني اتولد امتى؟
فاكرين كان كام؟ كان الأرقام. يبقى هنا نقطة بنقول لك حاول تبقى فاهم الأرقام بالحروف، وبعدين لو انت قربت كان آخرها 86، آخر رقم فيها ايه؟ 6. يبقى رافائيل نادال ايه؟ الوصف بتاعه كان ايه؟ بران إجرو جران إيماس جران إجرو. رافائيل نادال ايه؟ تيميد سبورتيف غورمان سبورتيف. رافائيل نادال ديتست فير دو، بيكره ممارسة الإكيتاسيون. رافائيل نادال ام لا كولور، بيحب اللون الهنفي دولت روج. اون 2008 في 2008 رافائيل نادال اغاني دي كومبيتيسيون، فاز في مسابقات تنس. الوثيقة الثانية ليزي لو دوكيومون بوي شوازي سي ا او بي دو 8 ا 13. هنكتب اولا القطعة بتاعتنا سالو voici mon repas idéal. Pour commencer, je prends une orange. دي وجبتي المثالية أو المفضلة. عشان أبتدي je prends une orange. في البداية بتناول برتقال. J'adore ça. ده حاجة بحبها جدا. Je n'aime pas beaucoup la soupe. مش بحب الشوربة. Comme plat principal, je prends du poisson avec des frites. الطبق الرئيسي بتناول سمك مع الفريت، البطاطس المقلية. Et des haricots verts. Je déteste les carottes. أكره الكاروت، الجزر. Puis je mange un peu de fromage. ثم أتناول القليل من الجبن. Mais pas de salade. مش سلطة لا. Et pour le dessert. الحلو بقى. Je préfère un gâteau au chocolat. الحلو. Je préfère un gâteau au chocolat. C'est délicieux. Et comme boisson. مشروب je prends un coca. Je prends un coca. Je te conseille de manger des repas équilibrés. Je te conseille de manger des repas équilibrés. أنصحك بتناول الوجبات المتزنة pour être en bonne santé. حتى تكون بصحة جيدة. اللي كتب الكلام ده ميشيل. ميشيل ديكري بيوصف سون ريبا بريفيري، صح ولا غلط؟ ري. ميشيل ادور مانجي لي اورانج، يحب تناول البرتقال. ري. ميشيل برون دي بولي، بيتناول دجاج. كوم بلا برانسيبال، فو تناول اسماك. ميشيل ام لي زاريكو فير اي لي كاروت، بيحب الاريكو فير والكاروت الجزر. طبعا مش بيحب الجزر. كوم ديسير الحلو il préfère le gâteau au chocolat. فري. ميشيل ديتست يكره لو كوكا، فو. يبقى هو كان ميشيل بيتكلم او بيوصف عن وجبته المفضله. ممكن يجي لك في الامتحان كموضوع يقول لك اوصف وجبتك المفضله. يبقى تاخد من الوثيقه اللي احنا لسه قاريينها ديت وتعمل منه. بعد كده هنخش على المواقف. Un ami vous demande où vous allez pour faire les courses. Vous dites بتروح فين عشان تتسوق. يبقى بنروح au supermarché. Pour donner un conseil à votre équipe.
عشان تدي نصيحة لفريقك تقول لهم ايه؟ لو فوتبول اي ما باسيون، الفوتبول هوايتي، ولا العبوا جيدا جوي بيان، ولا نيغاني با لو ماتش، لا تفوزوا بالمباراة، يبقى جوي بيان. Au rayon des produits sucrés, vous dites. في قسم المنتجات السكرية تقول. Ben, je voudrais du chocolat. Vous demandez à votre ami pourquoi il aime aller à la campagne, il dit. تسأل صديقك لماذا يحب الذهاب إلى الريف فيقول. Parce que l'air n'est pas pur. لأن الهواء ليس نقيا. ده منفية، خلي بالك. Parce qu'il y a trop de pluie. لأن فيه الكثير من الضوضاء. ولا parce que la nature est belle. الطبيعة جميلة. Un ami vous demande quel moyen de transport vous préférez. Vous dites. صديق سألك عن وسيلة المواصلات المفضلة تقول لو سبور لو بيس لو تروتوار، الوسيلة لو بيس. Vous acceptez l'invitation de votre ami، تقبل دعوة صديقك فتقول très bonne idée désolé je suis pas d'accord، تقبل دعوة. طبعا الاثنين الاخرانيين اعتذار، يبقى بناخد الاولانيه تري بوني دي. À la pharmacie le pharmacien vous dit، في الاجزخانه الصيدلي بيقول voilà le médicament voilà le menu voilà la glace à la vanille. يبقى voilà le médicament. Vous vous informez sur l'heure du départ du train. Vous dites. تستعلم عن موعد رحيل القطار طول إيه. Le train, qu'en pensez-vous? Qu'on part le train? Comment aller à la gare? يبقى لسه الاستفهام عن ظرف الزمان. Quand? Qu'on part le train? Votre frère aime se déplacer à vélo. أخوك بيحب يتنقل على الفيلو. Vous lui dites, tout le temps. Ne fais pas attention. Roule sur la piste cyclable. Ne roule pas au feu vert. Eh ben, roule sur la piste cyclable. Un ami vous demande ce que vous faites à la campagne. Vous dites. صديق سألك عما تفعل في الريف فتقول. عما تفعل. نفكر كده في الإجابة من ثلاث إجابات. À la campagne il y a beaucoup d'insectes. Je vais au théâtre ou au cinéma. Je donne à manger aux animaux. بأكل الحيوانات. يبقى je donne à manger aux animaux. نخش على جزء الجرامير. Choisissez la bonne réponse. Choisissez, dis seulement des phrases suivantes. اختار 10 فقط من الاجابات من الاسئله الاتيه، جاوب عليهم من 24 ل 34، دول 11 جمله. J'ai écrit son numéro de téléphone sur le papier. يبقى نختار ايه؟ ها؟ نختار كلمة نيميرو دي تليفون. هذه صفات ملكية. صن يجي وراها مفرد مذكر، سا يجي وراها مفرد مؤنث، سي يجي وراها جمع بنوعين. بس صن نيميرو دي تليفون. Vous pouvez prendre route، صفات الإشارة. route
كلمة روت دي مذكر ولا مؤنث؟ أولا سيل المفرد المذكر المبدوء بحرف ساكن، ست للمفرد المذكر المبدوء بحرف متحرك، وست دهيت للمفرد المؤنث. ديت مفرد مؤنث، يبقى الإجابة بتاعتي ست. ألا مال أو فانتر، عندها ألم في البطن. الدواء اللي شلو متسان، لازم تروح عند الطبيب. الجملة دي تعتبر من الوحدة الرابعة، والضمير اللي يستخدم للمكان شلو متسان، يعني في عيادة الطبيب أو عند الطبيب أهو، ده يعتبر مكان، يبقى الضمير إجراءي. Tu vois encore ton ami français? Tu vois encore ton ami français? Encore. أما زلت ترى صديقك الفرنسي؟ في النفي. Non. Je ne vois plus mon ami français. كلمة الاستفهام كل. Quelle photo vous allez choisir؟ أبص لكلمة photo، جمع مؤنث، يبقى quelle photo. J'aime bien voyager train، حروف الجر اللي هتنحط قدام، تحب بحب أسافر بالقطار، يبقى en train. hier علامة ماضي مرق، hier أمس علامة ماضي. hier Alexis et André tard، أليكس وأندري جمع مذكر، أليكس أندري. معلش هي في واحدة فيهم كانت مكتوبة جمع مؤنث اللي هي دي، فبنختار آسف أليكس أندري معناها إيل في الجمع، يبقى سونت أريفي. ليا بوكو، بوكو عادة بنجيب وراها ده، بس بعيدا عن أفعال الميو إيمي وبريفيري وديتستي. أبريزونتي تيز أمي، لمن تقدم أصدقائك؟ أكي لمن، كي معناها ماذا، وما بيجيش قبلها إطلاقا حرف جر، وكوا برضو للأشياء وبيجي قبلها حرف جر، أنت بتقدم أصدقائك لمين مش لإيه. Ils ont passé des vacances. كلمة vacances جمع مؤنث، bon bon bon، يبقى bon الأخراني. A présenté-tu tes amis؟ سؤال ده مكرر، ما أعرفش تكرر ليه، يبقى أكي. Je vais salle de judo. Je vais à la salle de judo. نروح بقى إلى درجة المفروض الكل يبقى ضامنها. ريبوندي ا سي ميل بار تروا فراز كومبليت، نجاوب على الإيميل ده بثلاث جمل كاملة، يعني نكتب جمل كاملة. سالو، أو إي تو ألي إيير؟ كومون؟ إي أفيك كي؟ رحت فين إمبارح؟ ازاي؟ كومون؟ افيك كي؟ مع مين؟ هبتدي بسالو اللي هي طبعا ابلوس في النهاية. الحل ايه؟ سالو، ايير جي سويز الي ا الكسندري. كومون با؟ جي بري لو تران. مين جي معاك؟ مون فرير ما اكومبانيي. آخر حاجة موضوعين. traiter l'un des sujets suivants. utiliser les trois mots entre parenthèses. écrivez cinq phrases. هتستخدم الثلاث كلمات اللي موجودين ما بين الأقواس. où passez-vous vos vacances؟ أين تقضي الأجازة؟ quelles activités vous faites؟ إيه الأنشطة اللي بتعملها؟ و avec qui؟ هنستخدم في الموضوع ده verb voyager، intéressant كلمة intéressant مسلي أو ممتع، le temps الطقس أو الوقت.
الموضوع الثاني vous avez visité une ville, زرت مدينة. Décrivez-la, اوصف. Quartier, moyen de transport, magasin. احياءها، وسائل المواصلات فيها، والمجازه. نبتدي في الموضوع الاولاني اللي هو اين تقضي الاجازه والنشاط اللي بتعمله ايه ومع مين، ونستخدم فيرب فواياجي وكلمه انتيريسون صفه انتيريسون والاسم لو تون الوقت او الطقس. من راس الموضوع جي باس مي فاكونس افيك ما فامي ا الكساندري. Nous voyageons en train. Là, il fait beau temps. J'ai fait beaucoup d'activités. بعمل العديد من الأنشطة. J'ai fait du bateau, أتنزه في قارب. J'ai fait de la natation, أمارس السباحة. J'ai pris des bains de soleil, أخذ حمامات شمس إلى آخره. Le voyage est très intéressant. الموضوع الثاني vous avez visité une ville, décrivez-la. زرت مدينة، اوصف. هنوصف الكارتيه، المويان دي ترانسبور، والمجازان. الحل l'été passé j'ai visité Alexandrie. صف الماضي زرت الاسكندرية. C'est une belle ville, إنها مدينة جميلة. Elle donne sur la mer, طل على البحر. Ses quartiers sont propres, أحياءها نظيفة. Les moyens de transport sont variés, فيها وسائل مواصلات متنوعة. Il y a beaucoup de supermarchés, يوجد العديد من السوبر مارشي، دو ماجازان من المحلات. سون كليما اي بو، وجوها جميل. كده حلنا النموذج الاسترشاد الثاني. يا ريت تشوفوه مره واثنين وثلاثه، حتى القطع والوثائق اللي فيه تقروها كويس لانها بتفيد في حاجات اخرى. شكرا وبالتوفيق ان شاء الله وتحققوا الدرجات النهائيه. مع السلامة، عبد الرحمن خليل، موجه عام.